السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم. اتكلمت قبل كده المره اللي فاتت في الويننج اوف ريسبيراتوري سبورت. كان عندنا امل كبير ان احنا نخلصه في مره واحده، لكن الحقيقه يعني كان صعب شويه، تعبنا يعني وانتوا كمان تعبتوا. فلقينا انه عملنا النون انفيزيف، هاو تو وين نون انفيزيف ريسبيراتوري سبورت، اتكلمنا عليه، وسيبنا الانفيزيف اللي هو الميكانيكال فنتيليشن قلنا نقوله بقى في مره لوحده لانه طويل شويه. خلينا نشوف بقى هاو تو وين ذا ميكانيكال فنتيليشن. طيب نيجي بقى للجزء الثاني، الجزء المهم، بما ان احنا يعني خلينا المره دي بس للميكانيكال فنتيليشن، فخلينا نقول شويه تفاصيل كده. ان انت على حسب المود هتوين، يعني كل مود ليه طريقه معينه في الويننج. نقولهم كده، احنا طبعا قلنا المودز في ميكانيكال فنتيليشن، طبعا لازم تفهموهم تسمعوهم تبقوا عارفينهم عشان تعرفوا هتعملوا ويننج ازاي. طيب لو قلنا اول واحد الاس اي ام في لوحده، مع ان مش المفروض ان انت تستخدمه لوحده، يعني الكويس انك انت تستخدمه مع البريشر سبورت، لكن لو فرضنا ان انت هتستخدم الاس اي ام في لوحده هتوين ايه؟ وخد بالك انه كل البارامتر قلناها، كل المودز ممكن يبقى معاها في جي، فاحنا هنقول المود لوحده والمود معاه في جي. خليكم بس ايه مركزين كده. لو المود لوحده والاس ام في لوحده هوين البي اي بي، احنا قلنا ليه؟ لانه مفيش تايدال فوليوم، مفيش في جي، خلاص بدون في جي هتوين البي اي بي، هتوين جرادوالي كده لغايه التوين اب تو 16، وبعد كده البيب لو هو عالي، لو هو مور ذان 6 توين البيب، يبقى انا نزلت البريشر. طبعا شرط الويننج زي ما قلنا ان يبقى عندك جود جاز والبيشنت كلينيكال كويس والاف اي او 2 ما بيزيدش وهكذا. الاف اي او 2 كمان بقى لما تيجي بعد البريشر تروح للاف اي او 2 توين اب تو 30، يعني لو هو كان اكتر من 30 تبتدي توين. ادي كده الوين البريشر والاف اي او 2، ما فيش حاجه تاني يعني. ده الاكسجينيشن. ده بالنسبه للفنتيليشن اللي هو سي او 2 واشنج، عندك تو بارامتر اللي هو التايدال فوليوم، وده ما تقدرش تتحكم فيه لان ما فيش في جي. قلنا التايدال فوليوم والريت، الريت اخر حاجه هتعمل لها وين، لانه طبعا كل ما يبقى البيشنت كويس هتبتدي توين اخر حاجه، لان هو الموست هارمفول اليمنت في ريسبيراتوري سبورت كله، فده بتخليه للاخر، لان هو ممكن ما يبقالوش اهميه خالص لو البيشنت بريزنج مور ذان الريت اللي انت عامله، لكن اذا كان الريت عالي 50 او اكتر بتبتدي توين لغايه 40، وبنوين ممكن بالخمسه، يعني في الريت توين بالفايف بمناسبه الويننج البارامترز، يعني زي ما قلنا البي اي بي والبيب وكده، توين الريت ممكن بالفايف، فاحنا ممكن نوصل لغايه 30، يعني مينيمم 30 خلاص، ممكن توين ب 35 او 40 يعني مفيش مشكله يعني، لكن انا قصدي بس عشان اقول لك على المينيمم. بس كده ده الاس اي ام في. لو انت عندك تايدال فوليوم يعني في جي مع اس اي ام في هتبتدي توين الايه؟ الفي جي زي ما قلنا، لان البريشر ملوش اهميه، لان انت بتستخدم بي ماكس ماكسيمم بريشر، فانت هتوين، لانه كمان التايدال فوليوم هو الموست هارمفول، فهتوينه جرادوالي، هتوين التايدال فوليوم اذا كان 6 5.5 وهكذا لغايه 4.5. اذا يعني حبيت توين ل 4 اوكي انت حر لو هو كبير شويه يعني، لكن الصغيرين اللي less than 1 كي جي 4.5، والاحسن الكل يبقى 4.5 عشان الديد سبيس. طيب وبعد كده لو انت وين كويس توين الاف اي او 2 وتوين الريت يبقى تمام، تقدر تكستوبيت. طيب المود الثاني الاس ام في مع البريشر سبورت هتوين ايه؟ هنوين المفروض برضو لو معاك في جي هتوين الفي جي وبعد كده توين البريشر. طب لو مفيش بريشر لو مفيش في جي توين البريشر، توين البريشر سبورت. انت بتوين البريشر سبورت على حسب التايدال فوليوم اللي هو اشيفت. يعني ايه؟ يعني انت بتادجست البريشر سبورت قد ايه على حسب التايدال فوليوم اللي بيطلعه الجهاز. يعني لو لقيت انه هاي تايدال فوليوم على الجهاز بتقلل البريشر سبورت، ودي قلناها بالتفصيل في الايه؟ في المودز وفي ميكانيكال فنتيليشن، بتسمعوها تاني عشان ما نطولش. لكن هتوين البريشر سبورت لغايه المينيمم، لغايه لما تشيله خالص، ولو انت مش عايز تشيله وين البريشر للمينيمم، وبعد كده ان هو ياشيف ايه؟ يعني مينيمم يعني ايه؟ يعني ياشيف التايدال فوليوم اللي انت عايزه اللي هو 4.5، ما يبقاش لسه انت بتستخدم بريشر سبورت عالي عشان والتايدال فوليوم عالي وانك تكستوبيت، لازم توين البريشر سبورت لغايه لما ياشيف التايدال فوليوم، اللو تايدال فوليوم بالايه؟ ببريشر قليل، وبعد كده توين البريشر بتاع الاس ام في نفسه. البريشر بتاع الاس ام في مش هيبقى له اهميه لان انت حاطط في جي. لو بدون في جي يعني اس ام في مع بريشر سبورت بدون في جي هتوين البريشر بتاع البريشر سبورت وبعدين البريشر بتاع الاس ام في، وبعدين توين الريت، وبعدين الاف اي 2 او الاف اي 2 قبل الريت زي ما هو. المود اللي بعد كده الاسيستد كنترول، برضو لو اسيست كنترول لوحده او مع في جي، مع في جي افهم الكونسبت. الفي جي هتوين الفي جي لغايه المينيمم 4.5، وبعدين توين الريت، لان البريشر انت مش فارق معاك لان انت بتستخدم يوزد بريشر، بس هتستخدم اليوزد بريشر في ايه؟
في البارامتر اللي هي انكارجنج يو، اللي انت بتعمل بيها اسسمنت الفنتليتور اللي احنا قلناهم كلهم، البارامتر بتاعت الفنتليتور احنا فاكرينها ان هو يبقى لو يعني. فانت هتوين الفي جي لو عندك في جي، توين التايدال فوليوم، وبعد كده توين الريت، وطبعا قبل الريت برضو الاف اي او 2 كام 30 اند ليس، الريت يبقى 40 اند ليس، التايدال فوليوم ليس ذان 5. كويسين كده عشان نحفظ بقى، يعني ما ننساش، مش نحفظ نفهم، فيعني نفهم الاول بعدين نحفظ. المود الاخير بقى اللي هو البريشر سبورت فنتيليشن. وبمناسبه البريشر سبورت فنتيليشن كان احد الزملاء يعني طلب في الكومنت ان احنا نقوله بالتحديد، فاحنا هنقوله يعني بمناسبه هذا الطلب، ان من المرات اللي هي اللي بيطلب فيها حاجه تكريما ليه هنعمل له مره لوحده البريشر سبورت فنتيليشن علشان الطلب بالاسم يعني. هنوين البريشر سبورت فنتيليشن ازاي؟ زي الاي سي، هتوين البريشر لو معاك طبعا في جي، يعني البريشر سبورت فنتيليشن مع في جي تكوين الفي جي، وبعدين لو ما فيش بقى هتوين البريشر جرادوالي كده، وبعد ما توين البريشر الاف اي او 2 والاف اي او 2 وبعدين الريت، لما توصل للمينيمم سيتنج تعمل بقى الكرايتيريا بتاعت الفنتليتور والكرايتيريا بتاعت الكلينيكال كونديشن، وبعد كده تاكستوبيت البيشنت. ده كان موضوع الويننج، موضوع حلو طبعا ومهم، لان احنا زي ما قلت لكم نقضي نص حياتنا في الاجابه على سؤال when to extubate a patient، والنص الثاني الحقيقه في السؤال الثاني بقى when to intubate a patient يعني. اتمنى يكون الموضوع مفيد، اتمنى ان احنا نكون غطيناه. اذا كان حد شايف ان احنا نسينا نقطه ولا حاجه ممكن يكتبها لنا في الكومنت، وممكن نعلق عليها بعد كده في المرات اللي جايه. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.